Justement الشرعية اللي يقوم عليها اليوم نضالكم، هل هي احياء للشرعيه القديمة نتاع الدستوريين ام انصهار في فراغات الفضاء السياسي اللي خلفها الاستقطاب الايديولوجي بين احزاب الحكومة والمعارضة الديمقراطية كما هي تسمي نفسها بالطبيعه؟ تو احنا طوينا الصفحه، الصفحة نتاع الدستور والصفحة نتاع التجمع هذيك كنت في توينها. توا عام كامل نحكيو على الموضوع، والجماعة ولات عندهم كيما نهار كامل يعاودوا فيها. ثم شكون نقول لك 50 سنة خراب. احنا الدولة هذه تبنات ومن احسن الدول في افريقيا، والبنك العالمي من تو عنده كل مرة كي يعمل تقارير على تونس ديما يحطهم في الاحسن معناها طراز واحسن رتبه. والاخر يقول لك 50 سنة خراب، ايش معناه؟ هو اللي قاعد يقول 50 سنة خراب هو اللي قاعد يخرب. وكي ناخذوا احنا توا 2011 و 2012 ونحسبوا ايش قاعد صاير في 2011، نسبة النمو كانت سلبية، معناتها 2%، حوالي 2% تحت الصفر في 2011، و2012 يقولوا باش تكون 2% فوق الصفر. معناها كي تلمهم الزوز باش تلقى 2011 عملنا صفر نمو و2012 صفر نمو. صفر النمو تعرف قداش خسرنا؟ خسرنا في 14% من النمو اللي حقه كان. هي تونس ديما تعمل 5% معدل نمو في السنة. كيف تنحي الفساد، الناس الكل يقولوا الفساد هو نقطتين في النمو، تولي حقنا عملنا 7% في 2011 و7% في 2012، معناها 14%. هذوما 14% خسرونا في 200 ألف على الأقل موطن شغل. والاخر يحكي يقول لك خراب 50 سنه، هو اللي قاعد يعمل فيه توا، هو الخراب هو اللي قاعد يعمل فيه. يلزمنا احنا نبنيو وما نقعدوش نخمموا اش عمل الاخر قبل، وناخذوا الايجابيات الكل اللي تعملت في ال 50 سنة اللي تعدات، ناخذوا الايجابيات الكل ونبنيو على الايجابيات ونقدموا. ما نقعدوش كل مرة ارجع احكي، ارجع اعمل، وهذيك دمغجه دمغجه ولغة خشبيه جديده. يظل احنا نطويو الصفحة وزينا من الحكايات هذوما وتلهاو ببلادنا وتتلهاو بالتنميه نتاعنا وتلهاو بالمواطنين التوانسة اللي هما قاعدين يستناو، فدوا وقلقوا من الحكايات نتاع السياسيين وكهو، ونقدموا للامام.